صبحت طيبة حديث فيها نور عظيم، صدقي لأجل النور جاء نجمة النور. الذي يرى من البغل يأخذ قطعة من النور. سلطان النور فما شأنها في قطعة النور. أنا البغل وأنت الملك، املأ كأس النور. أعط نورك وضع صدقة النور. شمع القلب المتعب والصدر الزجاجي للنور. جئت من أجل صوتك سورة النور. في نسل الطاهر كل طفل هو نور. أنت مرآة النور وكل بيتك نور. نور وبن أنت النور، نور الزوج، نور الأم ونور. نقص النور المطلق قد أزال حرة النور. الذي يحمل التاجاجر أعمامتك نور. تنحني الرؤوس يا إلهي، أرفع الصوت للنور. القمر ينحني حيث يرفعون أصابعهم في المهد. ماذا كان يعمل لعب الأطفال على الإشارات من النور. يا رضا الرضا الحسن، الرضا الصادق، الرضا الحلو. يا رضا المرشد، رضا الحبيب، رضا رضاني. يا رضا هذا فضل أحمد النور من النور. أصبحت قصيدتي مليئة بالمدح للنور.